نشكر الشباب هذا الجيل اللي كان قدوة وقدنا، اللهم اجعل هذا الفال يكون فال تاع خير، جمهورية جديدة ان شاء الله. قناة البلاد لتغطيتها للحراك في ولاية سعيدة منذ بدايتها. ها اليوم رانا في الجمعة العاشرة تحت شعار يتنحاو كاع ويتحاسبوا كاع. في البداية اود اشكر كل شبيبة سعيدة اللي خرجوا الامس في ضد زيارة الوزير اللا شرعي للحكومة اللا شرعية. اولا نشكر قناة البلاد التي التفت حول مطالب الشعب منذ 22 نوفمبر، وهذه الجمعة العاشرة، وسنواصل 11 و12 و13 حتى رمضان. لن نمل ولن نكره، سوف نستمر في مطاردة العصابة. نوجه تحية لقناة البلاد الوحيدة لها تزورنا في سعيدة، وهي قناة سعيدة وقناة الجزائريين وقناة الأحرار. شكرا للبلاد تي في، تحية البلاد، تحية البلاد، تحية البلاد، تحية الجزائر، تحية الجزائر.